وراك تسمع كل المنطقة. اي جاهل الزمه هنا وبيجيكم مفقوسه عينه، مشقوق راسه، شو يطلع لنا بالاسس تقبلوا. فلموا جهالكم وخلوا السلام دارج بيناتنا. شاكو ايش بيك بس تلوبح؟ يا معود تورطنا وزرعنا لنا برتقالة. الحمد لله والشكر ما زرعنا جوز الهند. جايين العينتين جهال منطقتنا وحاشين البرتقال. هسه حاشين البرتقال انقلعوا من مكسرين الورق. ليش؟ ادري انت هوايش. هسه شو اقول للماما؟ اهلك ماما قفرت انجلطت رسمي. اول وقعت البرتقال ما شايفين، هم لو طيب بعده اخضر ومر ما ينوكل، شلون جرعتوه؟ هم لو شكل جهال واحدهم كنا ذول الصوماليين اللي يصيدون حيايا. اللي اشوفه بالحديقه يدز الاهلة لحم مفروم. وقد احذر من انذر، سهلة يا السيحه اللفق. احنا وين نولي عنكم؟